السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم كما العادة أيوب الراضي. aujourd'hui ان شاء الله غادي نطرق باش نشرح لكم الدرس الاولاني ديال لا جيولوجي ديال فيما يخص البروغرام ديال الثانيه اعدادي انترناسيونال دوزيام اسي. متفقين؟ لا بروميير سيمستر ديال الدوره الاولى ديالها كيقراو لا جيولوجي. متفقين؟ دونك لا جيولوجي هي لا سيونس اللي كتدرس لينا الزلازل والبراكين الى اخره. متفقين؟ et la tectonique des plaques. D'accord? Donc, chapitre الاولى باش ما نطولش عليكم. chapitre الاولى c'est la théorie de la tectonique des plaques. النظريه ديال تكتونيه الصفائح. متفقين؟ دونك شنو هي هاد النظريه ديال تكتونيك دي بلاك؟ جا مسيو فيجنر، واحد العالم سميتو فيجنر. هاد العالم سميتو فيجنر. هاد مسيو فيجنر شنو دار؟ جا بروبوز علينا il a proposé une théorie. عطانا واحد النظريه. شنو هي هاد لا تيوري؟ قال لنا سي كو لي كونتينون، قال لنا بان لي كونتينون اللي هما القارات، لي كونتينون افون 250 مليون داني، قبل واحد 250 مليون سنه، مليون داني. متفقين؟ هاد لي كونتينون كانوا sous forme d'un seul bloc. كانوا un seul bloc. متفقين؟ كانوا un seul bloc. وسمى لنا هاد un seul bloc. دونك هاد لا فورم ديال هاد لي كونتينو اللي هما القارات الخمس اللي هضر لنا عليهم مسيو فيجنر. هانتوما شوفوهم كيفاش كانوا اكطويلمون، كيفاش دايرين اكطويلمون، كيفاش دايرين دابا. القارات الخمس هانتوما كتشوفوا لوروب، لازي، l'Amérique du Sud, l'Afrique, etc. et l'Australie. Donc كلهم متباعدين اكطويلمون، متباعدين وبيناتهم دي زوسيون. متفقين؟ مي لا تيوري ديال مسيو فيجنر قال لنا بان هاد لي كونتينون قبل 250 مليون سنه كيفاش كانوا ان سول بلوك، يعني كانوا متلاصقين، ما كانوش متفارقين، كانوا بحال قطعه واحده. وسمى لنا هاد القطعه واحده، عطاها واحد السميه سماها لنا لا بونجي. متفقين؟ سماها لنا لا بونجي. يعني شنو هي لا بونجي؟ باغ ديفينيسيون التعريف ديال لا بونجي هو لا فورم، سي لا فورم des continents avant 250 millions d'années. متفقين؟ ont été كانوا بحال ان سول بلوك، يعني كانوا على شكل قطعه واحده. دونك هاد الكور هذا او هاد الشابيتر فيها 3 اكتيفيتي. متفقين؟ 3 اكتيفيتي سا فيدير 3 سيونس. انا لا سيونس الاولى ديال اليوم غادي ندير فيها سيونس وحده. متفقين؟ دونك لاكتيفيتي الاولى ارغيومون، سي لارغيومون de la dérive des continents. L'activité الثانيه c'est notion de la des plaques lithosphériques. L'argument الثالثه c'est l'origine de l'énergie responsable de la mobilité des plaques. D'accord? حنا نديرو aujourd'hui غير لي زارغيمون. متفقين؟ هكا ان شاء الله تفهموا مزيان. والفيديو الجاي ان شاء الله غندير فيه هاد جوج ديال لي سيونس حيت قصار. متفقين؟ حيت قصار ما طولش بزاف. ندير فيه هاد جوج ديال لي سيونس، ندير فيه la notion de plaque lithosphérique et l'activité الثالثه هي l'origine de l'énergie responsable de la mobilité des plaques. D'accord? Donc on commence. شنو قلنا l'activité الاولى، يعني الدرس الاولاني activité او الحصه الاولى activité 1. شنو غادي نشوفوا فيها؟ نشوفوا فيها les arguments de la dérive des continents. De la dérive des continents. Donc بما ان مسيو فيجنر قال لنا هذيك النظريه سي كو ان القارات كانوا قبل 200 مليون 50 اني كانوا كيفاش دايرين على شكل كانوا على شكل ان سول بلوك. متفقين؟ فراغمون واحد. متفقين؟ دونك شنو هما لي زارغيمون، الحجج اللي طرحهم علينا باش كيبين لنا بان فريمون هادوك راكونوا ان سول بلوك افون 250 مليون داني. يعني خصنا براهين باش اننا نامنوا بهاد النظريه هذه. متفقين؟ دونك عندنا 3 ديال لي زارغيمون، قلوا عليهم مزيان. الارغيمون الاولاني سي ان ارغيمون مورفولوجيك.
d'accord, c'est un argument morphologique. هذا l'argument الأول يعني الحجة الأولى argument morphologique quelque chose en relation avec la forme, d'accord. شوفوا معايا في هذه ليماج هذه كيف ما كتشوفوا ما بين القارة الأمريكية والقارة الإفريقية هناك تطابق هندسي، متفقين؟ تطابق هندسي ça veut dire حنا كنتكلموا على لا فورم سي لا مورفولوجي، داكوغ. هناك تطابق هندسي، ربما ان القاره الامريكيه كانت داخله في القاره الاوروبيه نظرا للتطابق ديالهم الهندسي، كانوا متداخلتان، متفقين؟ دونك هاد l'argument morphologique، دونك ابخي هاد ليماج اللي شفنا ensemble، دونك كلينا نقولوا سي كو هاد l'argument repose sur quoi? Sur la complémentarité. D'accord? Repose sur la complémentarité. Sur la complémentarité géométrique. D'accord. يعني هناك تطابق هندسي. La complémentarité géométrique. تطابق هندسي. L'argument الثاني c'est un argument géologique. C'est un argument géologique ولا يمكن لنا نسميه argument pétrographique. هذا l'argument pétrographique شوفوا معايا هاد جوج ديال لي زيماج كيف ما كتشوفوا معايا في هاد ليماج الاولى في هاد الدوكيمون. دونك كيبان لنا بان شوفوا معايا عندي ميم كولور ما بين القاره الامريكيه والقاره الافريقيه. Ça veut dire quoi? Ça veut dire on a les mêmes roches. Hein? On a les mêmes roches ما بين القاره الامريكيه والقاره الاوروبيه عفوا القاره الافريقيه. Donc on a une similarité des roches entre quoi? Entre l'Amérique du Sud et l'Afrique. Donc هذه النقطه الاولى. صافي هذه النقطه الاولى. Donc repose sur la similarité des roches anciennes entre l'Amérique du Sud et l'Afrique. Deuxième point, في l'argument géologique ou la pétrographique, النقطة الأولى قلنا c'est que repose sur quoi? Repose sur la similarité des roches anciennes entre l'Amérique du Sud et l'Afrique. النقطة الثانية c'est que كيف ما كتشوفوا معايا هنا في ليماج لاحظتوا معايا عندي هنا l'Amérique du Sud، عندي l'Amérique du Sud وعندي l'Afrique du part et d'autre، متفقين؟ فوالا. دونك هنا عندي l'Amérique du Sud وهنا عندي l'Afrique، ما بيناتهم كاين واحد لا دورسال اوسيانيك، متفقين؟ هذيك لا دورسال اوسيانيك سي تو سامبلومون سي اون شين مونتانيوز فولكانيك، سلسله جبليه بركانيه، متفقين؟ هاد السلسله الجبليه كتكون في لا بلوبار يعني ترافيرس لا بلوبار دي اوسيان، متفقين؟ ترافير لا بلوبار دي اوسيان. هانتوما كتقراو معايا التعريف ديالها هنايا. هاد لا دورسال اوسيانيك عندها دي زاكتيفيتي بيان سور، عندها des activités ou bien caractérisées par des activités volcaniques et sismiques، متفقين؟ دونك كنسميوها بالعربيه هاد لا دورسال اوسيانيك هي الذروه المحيطيه، متفقين؟ دونك هاد الذروه المحيطيه جات في الوسط، متفقين؟ كيف ما كتشوفوا معايا جات في الوسط. دونك كل ما كنبعد على الذروه المحيطيه او لا دورسال اوسيانيك في اتجاه القاره الامريكيه ولا في اتجاه القاره الافريقيه كل ما لاج ديال لي روش اوغمونت، متفقين؟ كل ما السن ديال الحجر تيبدا يكبر ديال الصخور، متفقين؟ دونك في نفس l'argument سي كو لاج كلنا نقولوا لاج يعني السن دي روش augmente en s'éloignant
en s'éloignant de la dorsale océanique. متفقين؟ دو لا دورسال اوسيانيك. كل ما بعدنا من لا دورسال اوسيانيك في اتجاه القارات الامريكيه الجنوبيه ولا القاره الافريقيه، كل ما الحجر كيبدا يكبر في السن ديالو. متفقين؟ دونك بقى لنا لارغيمون الثالث. سي ان ارغيمون سي ان ارغيمون c'est un argument paléontologique. Voilà, c'est un argument paléontologique. De l'argument paléontologique repose sur quoi? Donc, comme vous voyez avec l'image, juge les images qui بينوا ليا المستحدثات، ça veut dire les fossiles. المستحدثات هما كيف ما نقولوا لي تراس، لي تراس اللي كيبقاو لينا في الارض. متفقين؟ دونك نعطيكم باغ اكزومبل بحال مثلا كوم اكزومبل باش تفهموا شنو هي المستحدثه. باغ اكزومبل شي واحد كيصايد مثلا تيبني ولا هذا ودار السيما وجات شي حشره او جا شي حيوان هكا، شي طائر جا حط رجليه مثلا في هذاك المكان اللي كيصلحوا هذاك الراجل، دونك يخلي لاطراس ديالو. هذاك لاطراس ديالو تيدوم سنين وما كيتحيدش. داكوغ؟ دونك هادو هما لي فوسيل. غير باش نشرحهم لكم، هما المستحدثات كيف ما كتشوفوا معايا هنا il y a une trace ديال هاد l'animal. Voilà, donc l'argument pétrographique, شنو كنقولوا على هاد l'argument repose sur quoi? Repose sur la ressemblance des fossiles entre l'Amérique du Sud et l'Afrique. يعني هناك تشابه ديال لي فوسيل ديال المستحدثات ما بين القاره الامريكيه والقاره الافريقيه. متفقين؟ هذاك الشيء اللي غادي ندير هنا il y a une ressemblance. Donc هنا il y a une ressemblance des fossiles. دونك الى هنا كنكون وصلنا للنهايه ديال هاد لا سيونس اللي شرحت لكم فيها لاكتيفيتي 1. دونك l'argument de la dérive des continents. داكوغ؟ بقاو لينا جوج ديال لي زاكتيفيتي باش كنساليو الشابيتر الاولى او الدرس الاولاني. دونك بقاو لينا جوج ديال لي زارغيمون نخليهم الحصه الفيديو، عفوا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير جوج ديال لي زاكتيفيتي الاخرين في فيديو واحد. دونك كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا، وشكرا. الى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.